هذا شوفوا زوين. شنو هاي زوين؟ هاي شنو هاي زينة؟ شنو وين؟ بمن جاي تخابر؟ حبيبي وين انت؟ صار ساعة منتظرتك. اخ بالمطعم هسه؟ ما عاد اليوم زوين جايب له دوب. ايه منتظرتك، يلا استعجل. يلا ما جاي هسه، بس انا كملت ما عندي شيء، بس انت انا الولد يجينا ونطلع. يلا. حياتي يلا جايب لك هديه انا. انت هديتي حبيبي. لا حياتي جايب لك هديه، شحال هذا؟ جايب لك دوب. صدق زوين او صدق؟ يلا حياتي يلا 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 جاي انا، يلا اجى الولد. والله بس عم يلا. سواها ابو زينة طلع عنده حبيبي. يلا okay حبيبي. يلا. اخ كنا حبيبي. واي هاي شنو هاي زوين؟ شنو سديتي؟ هاي شنو هاي زوين؟ شنو سديتي بوجهك؟ تاني قاعد اسدي. العباس عليك صدق زوين هاي سويته. إيه. عندك حبيبه واي. حياتي شنو حياتي؟ قلت لك جاي، لا تضل كل ساعة تتصلين. ها. جاي. قلت لك ما اتحمل غير. هاي شنو؟ حياتي شنو؟ ما اتحمل غير. هاي شنو؟ حياتي شنو؟ يلا حياتي يلا جاي يلا. تعال اركب شو زوين كاش. okay. عن مناسبة عيد الحب طبعا اشتريت لي دوب، وانتظروا شوفوا منو سعيدة الحظ اللي راح تحصل هذا الدوب. انتظروا وشوفوا منو سعيدة الحظ اللي راح تحصل هذا الدوب. شنو رايكم بالدوب هذا حبايب قلبي؟ شنو رايكم؟ 50,000 هذا الدوب سعره 150,000، توهم وصلوا لي اياه، وانا اليوم تو وصلني اياه، وانا اليوم متواعد راح اطلع انا والحب وجايب لها احلى دوب. راح اطلع انا والحب وجايب لك احلى دوب. حبيبتي موجودة ويا حتى خلنا نروح. حبيبتي موجودة بالهواء. حبيبتك بالهواء؟ راحت حبيبتك. ولا لا والله ما اعرف وزير. لكن ما عاد اللي عفوز اجيب حبيبتي بالهواء. اول ما اشوف شو هي لاعتها اخت، لاعتها بنت عم، ولاعتها صاحبه. كل شيء معك. شو اسمه شو اسمه؟ ها؟ شو اسمه؟ سوسو. رايح سوسو. اعطيك انت دب. ولك انا الحب. انت الحب لو الدب؟ انا الحب. والدب. انا اسست الحب. انت اسست؟ انا اسست المشاعر. انا أسست... منو راح تكون منو راح تكون سعيدة الحظ وتحصل هذا؟ ليش انا وزينه ما عاد يحبني؟ ليش يا ليش ما يجيبني؟ تعال الدب اخترع من عندك عوفه. ولك ليش يما؟ لا تباوع، ما تستحي انت؟ لا تباوع ولا ولك عيونك نزلها، نزل عيونك نزلها. زوين شنو هاي ولك؟ ولك شنو هاي زوين؟ هاي جايب. هاي شنو جايب؟ غير يوم عيد الدب. يا دب. هذا هو. ولك عيد الحب الدب ايش دخله؟ اقصد عيد الدب، ايه الحب. هو اليوم عيد الحب ولازم تجيب دب لصاحبتك. وانت وين صاحبتك؟ ها؟ وين صاحبتك؟ هاي صاحبتي. هو بس اشوف عنده دب ويا صاحبنا البنات. راح اطلع بيه هيش للمطعم. شنو ايش فيه؟ يا اخي ايش فيك زيوني؟ شافط انت؟ وين صاحبتك؟ انت عندك صاحبه؟ ما عندي، جيب على بالي. يلا وين ايش يا اخي؟ هلا هلا. يرقص كل شيء يسوي. ولك زيوني انت مسودن؟ اي مسودن. والحسين مو صاحي. حبيبي. يا بيت نام انا وياك. زين هي هاي صاحبتك؟ رومانسي رومانسي. بس هو هذا رجليه ضعاف. ما يلعب عليه. من وراه. شن؟ ليش؟ ليش ولك؟ ولك خطيه ليش؟ ليش؟ ولك عوفه. هدني. ولك سوى لك. وديتني تقول له ضعيفون، لك اشرب دكتي، اشرب عسل ويني. يا اللي تقول ضعيفون. عسل ويني. يا اللي تقول اشرب ضعيفون. تعال شو تجيب لها بعد كبره، شوف طول ولا مو طول. والله طول. شوف كبير عمي. ادري زيون رحم الوالدك، هذا دبله وبطانيه. تعال. اليوم عيد الحب ودني. عيد الحب ولا؟ ولك وبادم ولك هذا صعد سوق اليوم كلها تشتري. تبيعه تبيعه؟ لا بيعه شنو حبيبي يلا بنات صاحبنا اليوم عنده دوب. انت صاحبنا اعطيها الدوب. والله؟ والله وجه هاي الرسالة للبنات، قال لك وين صاحبنا طي هاي الدب اجيب له هذا هديه. هذا صاحبك انت صاحبك. شوف انا شيخ تعال هذا الشيخ بيه خطيه صاحب انتظر بتبوري طلع حركته بالدوب. بس هذا بشار بالعباس مسوده. لا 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 ولك هذا عيد الحب، هذا يوم جميل. تذكر شلون يباوع يقول لي ما خاف ما تخاف. شو تريد؟ تعال انت وياهم امشي. ولك هذا يا واد شنو سويت؟ ما احكي وياك؟ ويوي باع الكشخه. شنو وين رايح؟ وين رايح؟ شعري. والله خل اروح وياك زوين. طيب الخير اخذه وياك. ليش؟ ومرض حتى مرة، شفت الدنيا افترت لما افترت. عليم قبل كم يوم عفتني وفلتت. باع الحقاره بعدك تتذكرها؟ اي اتذكرها وما انساها. يلا وخر يلا يلا اسعدني. زويل خل اروح وياك. زويل اول حسين رايح اريد اروح اتونس. ابا خبين شلون واحد حتى بعيد الحب ما يتونس؟ تريد نتونس؟ وعلى الكشخوس والله طالع حلو. العباس بالتصوير مظلوم، طالع يموت بالحقيقة. يا اخي يلا وين صرت؟ يا اخي يلا تاخرنا رحمه لوالديك. يلا ياك البنية ترى تطب من وقت. والله هلا ذي قوة طلعت. هاي كذي بتفعيل قدامه وداله بصاحبه هاي. زوين خل اروح وياك اتونس. بس زوين ايش طالع؟ وحق الحسين طالع تخبل والله. يعني ال outfit يستاهل درجه مال ال outfit. ها؟ شنو ال outfit؟ مال ال outfit. ايش يعني يضحك على بعد. هو هذا اللي يسمونه. شباب شلون ماي outfit مالتي زوين يستاهل درجه ولا لا؟ ال outfit خبل وهذا انا وياه. عم زوين كشاخ، اللي يقول زوين مو كشاخ غلطان. هلا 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 بيقر، ولك بيقر تعال شوف وينك؟ شو اسمه زوين؟ عم تفتي مالته شلون كاش. زيون فيك سلامات شكو. النوب بير هاي قدامك كله خلنا نروح وياه. اخذ عليه زوين يا اخي عليه بس صدق المرة انا اريد اتونس ويا حبيبتي. ولك كذاب هاي تفعيل مال حبيبته. شوف ايش راح اسوي فيه، افتح تصوير وما غرام. بس شوف ايش راح اسوي لكم وياه، راح اسوي له شيء وحق علي بن ابي طالب اللي كرهه بالطلعه كلها. انتظروا خليكم بالستوريات وشوفوا، ولا حد يلومني لان يستاهل. توسلت بيه كل احترام يابا خلي اروح وياك ما قبل. شوف ايش راح. كملت الخلطة لابو زينة يستاهل، ابو زينة يستاهل، عزيز على قلبي. باعوا فول مرتبه بهيك سوالف انا. شوفوا ايش راح يصير بابو زينة. شوفوا اليوم متحضر لي. يلا زوين يلا الولد تانيك يلا. ولك يا ولد شو اللي مجسم سواه الدب الدب الدب. تعال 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 بس تعال. شنو؟ عليو سواه عليو والله ما سويت بي سالفة كرهته بحياته عنده انا. تعال خطي انا ادري والله ما ادري ايش خالط علي. انا شعري سوالف مسجل، سوالف مسجل. لا اليوم يا شنو يا على ابوك الا شقايسه شنو هالخرا هذا؟ والله العظيم اسالي نظف. تعال شيل التشيل، تعال شيل. ايش فيك سالي؟ انا شعلي راح انتم يا لقار. بالعباس لا تجاوب نفسك الا موتك. وهذا غصبا عليك. وهذا غصبا عليك. عصب سجاد. يلا اعصابك اعصابك. سويت كافي. يلا خوش يلا خوش يلا خوش كافي. اذا ما قضيت هاي ماشي عليك عليك. انت شنو؟ اطلع من انت. خلنا راضي خلنا راضي. شنو شنو؟ شعور الحب ويطلبني حتى اعيش الشعور انت حب الدنيا اطلع وياك وش اي عليه وش علي؟ بسيط عليه وابوي. رضي خلنا فصله. يلا هسه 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 بنفر كباب كباب. والعباس رحت اروح وياه ما خلاني ضوجني. هسه انا احكي اقول انا اقول راح اسبح فوق انا، خلي اسبح فوق، راح اسبح. يا اخي الله لا يعطيك عليه وخربوا الموعد، خربوا الدنيا كلها. نام انت نام هاي النومة. طيب قلبي، ترى عيد الحب مو شرط انه حبيبه وحبيبته، لا، عيد الحب عن للعائلة، للاخ، للزوجة، يعني خاصة الزوجة. انا اهم شيء الناس اللي متزوجين انصحكم بهاي المناسبة بعيد الحب فرحوا زوجاتكم، يعني اخذها طلعها شوية، فرها فرفرها، جيب لها دوب، لفه فلافل للفقر.